FM. الكلمة ليك. وخاصة إن شاء الله يعجبوكم كيفي أنا، فما معناتها تنج، نقول واحد هكا ولا جيل تنج من الشباب رائعين ورائعات، محلاهم. ولهنا حسام نسلموا على صديقنا الفنان رمزي عزيز، تحية ليه رمزي عزيز، عنده بنوته باش يكون هنا exactement، باش يكون هنا 14 اوت في مسرحيته l'anniversaire، لكن عنده بنته مريم، شوفوها sur scène هي وغيرها، محلاهم معناتها تشوف énergie اخرى، جو énergie اخرى، وتعرف فما كالتفاني. كان حبيت بنت رمزي عزيز بربي شنو مش تطلع. يلزمك تشوف بنت توفيق العايب زاد، يلزمك تشوف. لا مو جيل اخر، جيل اخر. اهلا بو مريم، بو مريم ما عادش رمزي، حتى عادش نقول قدام. Cap FM، الكلمة ليك.